يقول وصادق وصادق صديق انت وفو ومخلص. وصادق. احبك ما احب غيرك. وصادق. وحق الهادي والباقر وصادق تظل انت اعز محبوب لي. حبيبي. شو يقول لي؟ يقول لي يوميا انفجار بكي عندنا يصير، ادري شلون ما نركب بعد، ادري شلون ما نصعد بعد كي. صارت بي دقه شلون ذاك اليوم من باب المعظم جيت ابريه. صعدت وحده يمي. مو عجوز تقول. اظن يمكن عمرها تقول 600. كلها مدقدقه من الرجل حق الراس، لا من الجنوب ولا الكردية، ملحقه للرشيد وشايفه القعقاع يمكن حاضره في صلح الحديبية، حاطه تشيس يمهم، التشيس ما ادري ايش بيه، كل ساعة تمد براسها شوية تتلمض علي وتلتفت كل ساعة. قلت الموت جانا وقافل علي. قلق كلش قلق، قلت الدرب تعبان ولقني التشيس كلش مرض بي. حقيقة انا خفت بايق هو من التشيس، اول مرة عدت بيد رجلي، جوز حزام عندهم التفت للموت، جوز مفخخات تطلع الحجية. شفت انا عليها وخذت منها التشيس، قلت اي بعد شو ماكو كل شارع، طلع كله تتنثار العجوز تريد تاخذ حقها منه وتلف الزجاج.